جيش الكلاب. عندما خسر هتلر نصف جيشه أمام الكلاب الروسية. أواخر عام 1942 كانت قوات ألمانيا النازية قد سيطرت على معظم أوروبا الغربية، وباتت أعداد الجيش النازي بالملايين، واستولى على أسلحة وعتاد عسكرية ومصانع عسكرية جعلت منه الجيش الأضخم في العالم، وأصبح التوسع شرقا أمرا هينا، أو هكذا ظنه الألمان. وصلت جحافل القوات الألمانية إلى محيط ستالينغراد، المدينة السوفيتية ذات الرمزية الهامة نسبة للزعيم الشيوعي جوزيف ستالين. فشلت آلاف الغارات من الطائرات الألمانية في إجبار الجيش الأحمر على الاستسلام. أراد هتلر إذلال السوفييت، فأمر بتركيز الهجوم على المدينة وإطباق الحصار عليها. وحتى ربيع عام 1943 لم تتمكن قوات هتلر من فرض سيطرتها على المدينة السوفيتية، فالسوفييت دفعوا بكل إمكانياتهم إلى تلك الجبهة. 6 أشهر متواصلة تكلف فيها الطرفان أكثر من 2,000,000 قتيل، انتهت بعملية نوعية لكلاب مدربة على ضرب الدبابات والمدرعات. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو عملية الكلاب السوفيتية التي فككت جيش هتلر على الجبهة الشرقية. الكلاب تفتك بقوات هتلر. استخدم الاتحاد السوفيتي الكلاب كقوات رديفة للجيش الأحمر لمهام الحراسة والرصد والبحث وما إلى ذلك، وبالتحديد استخدمت الكلاب من نوعي البوليسي والراعي الألماني، وكانت هناك فرق مختصة لتدريبها، ونجحت تلك الفرق في تدريب الكلاب على زراعة الألغام. تم تصعيد استخدام الكلاب المضادة للدبابات خلال عامي 1941 و 1942. كانت الفكرة الأصلية أن يحمل الكلب قنبلة مربوطة بجسمه ويصل إلى هدف ثابت محدد، يقوم الكلب بعد ذلك بإطلاق القنبلة عن طريق سحب حزام ذاتي الإفراج بأسنانه والعودة إلى المشغل، لكن لم تتمكن الكلاب من إتقان هذه المهمة. تابع السوفييت تدريب الكلاب من خلال إبقائها جائعة ووضع طعامها تحت الدبابات في حالة الإغلاق، وما إن يتم تشغيل محركات الدبابات حتى يتم إطلاق الكلاب الجائعة والتي كانت تتجه إلى أسفل الدبابات لتجني مكافأتها وطعامها الموعود. كان كل كلب مزودا بلغم يبلغ وزنه 10 إلى 12 كيلوغرام. كان اللغم يحتوي على دبوس أمان تتم إزالته قبل إرسال الكلب مباشرة. وهناك مزاعم من المصادر السوفيتية بأن حوالي 700 دبابة ألمانية تضررت من قبل الكلاب السوفيتية المضادة للدبابات. وبالفعل نجحت الكلاب في دفع الهجوم النازي الذي عجز السوفييت عن إيقافه طيلة 6 أشهر متواصلة. علمت القوات الألمانية بالكلاب السوفيتية منذ عام 1941 فصاعدا، واتخذت إجراءات للدفاع ضدها، وثبت عدم فاعلية المدفع الرشاش المثبت في أعلى العربات المصفحة نظرا لصغر حجم المهاجمين نسبيا، حيث كانت الكلاب منخفضة جدا عن الأرض وبسبب سرعة الكلاب وصعوبة اكتشافها. ونتيجة لذلك تلقى كل جندي ألماني أوامر بإطلاق النار على أي كلب في مناطق القتال. وبعد عام 1943 انخفض استخدام الكلاب المضادة للدبابات من قبل الجيش الأحمر بسرعة. ما قبل ستالينغراد. للكلاب في الحروب تاريخ طويل جدا يبدأ في العصور القديمة، كما يرجع لأيام الحضارات الإنسانية القديمة، ومنها الفراعنة والرومان واليونانيون والإغريق والفرس. ومن أقدم أنواع الكلاب العسكرية نوع الموسولوس الذي يرجع تاريخها ل7,000 سنة قبل الميلاد. وكان اليونانيون يدربونها على المهام القتالية، ويلبسونها دروعا حديدية واقية ورمحا ثابتا، ويدفعون بها في تشكيلات قتالية خاصة بجوار الجنود والأفيال والأسود. وكان الرومان أيضا يجهزون الكلاب بقطع حديدية ويرسلونها إلى حصون ومعسكرات للعدو لخلق حالة من الذعر والتشتت الذهني في صفوف المدافعين. استخدامات مشروعة.
بكل تأكيد فإن إرسال حيوان ما ليلقى مصرعه أمر مناف لتعاليم الديانات السماوية والقيم الإنسانية، وهنا لا يمكن للغاية بأن تبرر الوسيلة. بينما يمكن تسخير قدرات الكلاب وحواسها الطبيعية في خدمة الإنسان، ما لم تكن نتيجة خدمتها هي الموت المحتم عقب أول عملية لها. وعلى مدى التاريخ قدمت الحيوانات عموما والكلاب خصوصا خدمات هامة للبشرية في مجالات عديدة. الخدمات اللوجستية. خلال الحرب العالمية الأولى استخدمت العديد من المجتمعات الأوروبية الكلاب لسحب عربات صغيرة لتوصيل الحليب ولأغراض مماثلة، وعلى الجبهات كانت الكلاب تنقل أكياس المؤن والذخائر الخفيفة بين الخنادق والحفر. الكشف والتتبع. تم استخدام العديد من الكلاب لتحديد مواقع الألغام، كما تم تدريب كلاب على السباحة للكشف عن الألغام البحرية باستخدام أسلاك كهربائية عارية تحت سطح الأرض، إضافة إلى عملها إلى جانب أجهزة الشرطة في الكشف عن الفارين والمطلوبين والبحث عن آثار الجرائم والمجرمين والمواد الممنوعة، وخصوصا المواد التي تضر بصحة المجتمعات، وإحباط عمليات التهريب عبر المطارات والمنافذ الحدودية. كما استخدمت فرق الإنقاذ المدني الكلاب كفرد رئيسي من فرقها، حيث كانت ترشد فرق الطوارئ إلى مكان العالقين تحت الأنقاض في حوادث الكوارث الطبيعية أو الحروب. الكشافة. تم استخدام الكلاب الكشفية في الحرب العالمية الثانية وكوريا وفيتنام من قبل الولايات المتحدة الأمريكية للكشف عن الكمائن ومخابئ الأسلحة أو مقاتل العدو المختبئين تحت الماء، حيث قامت الولايات المتحدة بتشغيل عدد كبير من فصائل الكلاب الاستكشافية المدربة لتتبع عيدان القصب المستخدمة في التمويه. الحراسة. واحدة من أقدم الاستخدامات ذات الصلة بالإنسان والجيوش، فقد تم استخدام كلاب الحراسة منذ آلاف السنين كحراس على المحاصيل الزراعية والمواشي وحدائق المنازل، كما استخدمت للدفاع عن المعسكرات أو غيرها، حيث كانت الكلاب تنبح لتنبيه الحراس بوجود شخص غريب. وأنت عزيزي المشاهد، برأيك هل من الشجاعة استغلال الكلاب من قبل الجيش الأحمر للدفاع عن مدينتهم بدلاً عن فرقهم وألويتهم؟ وهل تعرف استخدامات أخرى للكلاب يمكن أن ينتفع منها البشر؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.